اهلين les filles، j'espère كامل راكم بخير وصحتكم لاباس والحمد لله. اهلا بكم في قناتي واللي هي قناتكم. اهلا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله راح نشارك معكم روتين يوم الجمعة، وايضا القناة تاعي راح نكمل فيه الوصفات، وايضا راح نزيد لها كاضافه اللي هما les routines تاعي. حبيت نبدل شوي ثاني parce que هذا les routines الكل يحبوا يشوفوهم. اول حاجة نضت غسلت الماعن اللي قعدوا، يعني ما كانوش بزاف، غسلتهم ومن بعد داك directement رحت للتسياق. على بالكم بلي في فصل الصيف لازم نسيقو كل يوم، كون ما نسيقش نحس روحي ما درت والو، يعني malgré الدار راهي نظيفة بصح الله غالب والفت نسيق، يعني على بالي بلي نص الجزائريين راهم كيما هكذا. وايضا كاين اللي يسيقوا بالخميس في بلاصة الجمعة، parce que الخميس يكونوا يعني الرجال الكل خدامين، وبالجمعه يعني ما يحبوش يسيقوا. كاين اللي راجلها ما يحبش التسياق بالجمعة، يقولها بالجمعة نكون قاعد تكبي لي الماء وشغل déranger ني. même كيما نقولوا كاين اللي طفله في دارهم خاوتها يكونوا خدامين سمانه كاملة وبالجمعه يستراحوا، ثاني ما يحبوش التسياق تاع الجمعة. كل وحده وكيفاه. يعني انا من الناحية دي ما عنديش اشكال نسيق بالخميس ولا بالجمعة normal. بعد يعني ما كملت كلش درت الصانيبون تاع امي اللي ما نستغناش عليه. هذا الروز ريحته ما شاء الله. عقبت يعني بعد ما سيحت الكل ونشفت الحالة عقبت بالنشافه مليح مليح، يعني كل ما نشم ريحه الصانيبون نحس بالطاقة الايجابية، و surtout كي تكملي كلش تحسي بوحده راحة. واش نقول لكم يا البنات. ايضا كملت الدوش، يعني مصمصتو حاجة خفيفة parce que ثاني هو انقي كل يوم، يعني راح ندير هكذا. سما هادو مش تاع كيما نقولوها تاع سمانه complète ما ندير والو من بعدك ندير هادو، non هذاك شغل تاع يوميا اللي نديرو toujours. غسلت الحيوط، نحيت الغبه parce que نحل تقع بزاف. وفي الاخير اللي اخر لقطة اللي هي التعطير اللي هو لازم. ومن بعد داك يا البنات خدمت الحميص تاعي. كاين اللي يقولوا الحميص، كاين اللي يقولوا شليطه. حنا في ولاية برج بوعريريج نقولوا له شليطه. يعني كانت عندي كنت موجده الفلفل من قبل، كنت خادمته وحاطته، درت غير شوية طماطم. ودركا حنا نخدموا la sauce تاع المحاجب اللي راهي في قناة، يعني وجابت لي اكبر نسبه مشاهده. وايضا اكل نجربها ما ندمش عليها. حطيت شوية زيت يكون احمالي، ومن بعد درت قطعت البصله تاعي يعني بدي قطع صغيرة. تحبوا كاين حتى اللي يحب يرابيها في ال hachoir، لكن انا حبيت نقطعها قطع هكذا صغيرة. خليتها حتى ذبلت لي مليح، كيشتها ذبلت درت لها شوية يعني فلفل. كاين اللي يحب الحار، يعني هي محاجب يجيو حارين ما يجيوش حلوين. درت الفلفل حار وزدت شوية فلفل اسود، وايضا درت ملعقة صغيرة تاع ملح، ودرت الطماطم اللي كانت عندي من قبل، وخليتها يعني تطيب براحتها، نقصت عليها. وهذو الفايات تاع المحاجب كانوا عندي من قبل، يسمى كانوا واجدين ما خدمتهمش، تسمى درت la sauce برك وطيبتهم، يعني جاوني ساهلين ما تعبت فيهم ما والو. وايضا عجينه المحاجب راهي في ال compte تاعي تاع تيك توك وفي ال compte تاعي تاع اليوتيوب، راهي ثاني جابت لي اعلى نسبه مشاهده، يعني واللي جربها او كل شكروها لي. المهم حبوباتي شوفوا المحاجب كيفاه خرجوا، تقعدوا حتى تزيدوا فرماج من الداخل، fromage râpé ولا فرماج تاع القطع، كل واحد واش عنده. هذه الوصفة راهي جات هايلة، اللي راح يجربها ما يندمش عليها. بعد ما كملت المحاجب رحنا خرجنا شوي حين على قلوبنا. على بالكم باللي الصيف يعني واحد لازم يخرج من ذاك على الاقل شتا ساعة ولا زوج، واحد ينحي على خاطرو دوره خفيفة. المهم واحد يخرج وصاي. المهم حبوباتي اللي ماهيش مابونيه قناتي تابوني، وما تنساش j'aime la vidéo commentaire باهي. الى اللقاء.